نخوض هذه الانتخابات بإذن الله تحت شعار معا لبناء كويت الرفاه. هذا الشعار استسقيته من تصريح سابق لسمو رئيس مجلس الوزراء الأسبق الشيخ جابر المبارك عندما قال انتهت دولة الرفاه، انتهت دولة الرفاه. ورأينا بعد هذا التصريح ملفات كثيرة للفساد، منها صندوق الجيش ومنها الصندوق الماليزي وملفات أخرى يعلمها الشعب الكويتي. لذلك نحن بعد الخطاب السامي لسمو الأمير الذي يلقاه نيابة عن سمو ولي العهد في وضع خارطة إصلاح حقيقي، أنا كل ثقة أن الشعب الكويتي سيضع نصب عينيه الكويت وسيختار ويصوت للكويت، لأن المرحلة القادمة لا تحتمل المجاملات، وبإذن الله نرى كويت أفضل، ومعا نبني كويت الرفاه.